السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد نصف قطر الدائرة. معنا هنا في دائرة، وفي الداخل الدائرة موجود في مثلث موجود معلوم أطوال أضلاعه الثلاثة. ضلعين منه المثلث طبعا ABC، ضلع AC بيساوي الضلع BC 17 سنتيمتر كل منهما. إذا هذا المثلث متساوي الساقين، وضلع AB 16 سنتيمتر، ومركز الدائرة موجود. المطلوب مننا إيجاد نصف قطر الدائرة. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لك رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر طبعا احنا هنبدأ بنظرية تطبيق نظرية الدائرة اللي بتقول لي إذا كان نصف قطر الدائرة عمودي على الوتر فإن نصف القطر يقطع الوتر إلى جزئين. طبعا الوتر اللي هو المقصود به AB، هذا وتر في الدائرة. طيب هنا لو جينا نصف القطر، طبعا الجزء ده لو خدنا من نصف القطر هنا عمودي هيقطع ده لجزئين، يبقى 16 دي تتقسم ل 8 و8، هنا 8 وهنا 8. طب بس احنا هنعمل ايه؟ احنا هناخد من السي هنا يمر بالمركز ونعمل عمودي كاملا هنا، يعني هنقسم المثلث ده الى مثلثين متساويين تماما وعموديين، مثلثين كما نرى. هنا خدنا العمودي من سي هنا يمر بO سي بي عمودي، واصبح معانا لو جينا ان احنا نركز على الجزء اللي متواجد هنا، المثلث ده اللي انا هظلله باللون الاخضر. هذا مثلث طبعا مثلث ايه؟ قائم الزاوية. وطالما المثلث ده قائم الزاوية يبقى اذا انا ممكن اشتغل معلوم فيه ضلعين. طبعا الضلع اللي هنا ده 17 اللي هو الوتر في المثلث، والضلع اللي في الاسفل لان احنا اتفقنا ده متساويين، هنا ده 8 وهنا هيكون 8. فبالتالي انا محتاج اجيب سي بي، فاقدر اجيبه باستخدام نظرية فيثاغورس. يعني انا عندي هنا المثلث A B C، هنستخدم فيثاغورس اللي كانت بتقول لي ال A تربيع زائد ال B تربيع بيساوي ال C تربيع. طب ال A تربيع اللي هو احنا هنرمز هنا A وهنا B وهنا طبعا ايه ال C. اللي هنا ال A هيكون معايا ال C B تربيع زائد ال B اللي هو هنا 8 تربيع بتساوي ال 17 تربيع. طيب فبالتالي هيكون معايا هنا السي بي تربيع زائد 64 دي بتساوي 17 تربيع، طبعا هنا ب289. هنا هنطرح من الطرفين ناقص ال64 من الطرفين هنا دول بالسلامة، يبقى السي بي تربيع دي بتساوي هنا لما نطرح العددين دول هيكون معايا 225. طب أنا محتاج أجيب الجذر التربيعي هنا للطرفين طبعا عشان أوجد مين؟ أوجد السي بي، فالتربيع دي تروح مع الجذر. يبقى إذا السي بي اللي أنا محتاجها هتكون الجذر التربيعي لل 225 يعني 15، طبعا بالموجب والسالب لكن هنا أطوال فبناخد الموجب فقط. فبالتالي هيكون معايا الجزء ده عبارة عن كام؟ عن 15. يبقى هنا ده 15 سنتي ايه متر. وهنا هنبتدي ان احنا نوصل نصف القطر AO هنا نصف القطر، فبالتالي هنا ده هيكون معايا ده R، وهنا ده طبعا الجزء ده R ده نصف ايه القطر. طيب هنا اصبح معاك في مثلث هنا اللي انا ظللته باللون الاصفر، هذا المثلث اللي موجود معايا هنا اسمه ايه؟ A B O. ده طبعا مثلث قائم الزاوية، فابتدي برضو من فيثاغورس A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي ال C تربيع، وعندك هنا ان ال A تربيع هيساوي ايه هنا؟ ده اللي هو ايه؟ الاو بي الجزء ده. طب انت عندك ان احنا جبنا كل دي بكام؟ ب15، يبقى الجزء ده والجزء اللي لوحده هنا ده نصف القطر ار. طيب يبقى الجزء اللي تحت ده بيبقى عبارة عن ايه؟ 15 ناقص ار، يبقى ده 15 ناقص ايه؟ ار. ودي هنسميها هنا الاي وهنا البي وطبعا هنا ايه؟
السي. فبالتالي هنا ال15 هنعوض بقى على الكلام ده، يبقى الاي تربيع اللي هو 15 ناقص الار الكل هنا تربيع زائد البي تربيع اللي هي 8 تربيع، هنا دي بتساوي الار تربيع. طيب نفك القوس ده، يبقى هنا ال15 تربيع يعني 225 ناقص ال30 ار زائد الار تربيع زائد ال64 دي بتساوي الار تربيع، وهنا الار تربيع بالسلامة مع الار تربيع اللي هنا. فبالتالي هيكون معانا لو جينا نجمع 225 وال 64 يعني 200 هنا 89 ناقص ال30 ار، دي هتساوي ايه؟ هتساوي الصفر. يعني هنا نخلي ال30 ار بتساوي هنا 289. طب هنقسم على معامل الار، نقسم على ال30 هنا، نقسم على ال30 للطرفين، يبقى هنا بالسلامة. يبقى إذا الار بتساوي هنا معاك 289 على كام؟ على 30. طيب يعني بتساوي تقريبا، يبقى الار هنا اللي هو نصف القطر اللي هو طالبه 9.63 سنتيمتر، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.